ال four هذا عنده اكثر على قرن. انا جيت لها لقيت يحكي لي بابا، يقول لي جدك جدنا كبير فينا، خلاص خدم من لهنا، وكانت تاعنا الكوشة هذه الدنيا نخدموا فيها البيتزا من بكري، جدودي يخدموا البيتزا هكا، وهذه هي الخبزة ونخدموا فيها شريك، نخدموا بيتزا fougasse هذيك. La différence هذه طيب الحجرة، طيب شغل طيب مليح خير على ال four تاع تريسيتي. تريسيتي شغل ال four تاع تريسيتي هذا تاع حجره، هذا حجره يطيب، يعني الحجرة تاعو اللي تسخن ماشي كيما الاخر. الحجرة هذه طيب كيما الفخار، حنا بكري طيب الماكلة تاع الفخار مش كيما الفخار.